ظهرك ياك؟ اويلي كنت شتي انا البارح ما نعستش. نوض ماما مسكينه دارت لي واحد شوية ديال الملحة الحية والخزامه، دارت لي ورا ظهري بحال هكا وتكيت عليها ونعست، وما كانتش هي كاع ما نعس انا البارح. نوض سير خويا تخلص. تحسي بالدوخه، تحسي براسك ما حامله حتى شي واحد. لا. ياك؟ الدوخة. الدوخه وتحسي بحال نفسك بحال وفيها فهمتي؟ الدوخه. حمل حمل حامله. حمل، انا ما مزوجاش. ماشي ضروري تكوني مزوجه، واش حنا ضروري تنكونوا مزوجين عاد نحسوا بالاعراض؟ راه كاينه اللي كتحس بالاعراض قبل ما تتزوج. ها انت حيدت عليك الاعراض، فهمتي؟ ان شاء الله ملي تزوجي ان شاء الله تبقى لك الحماله ان شاء الله، ومبروك عليك. واي! ما تنسينيش في السلو، دخلت لك بالله. شوفي حتى الولادة جي ولدي عندي، عمرني ولدت، بغيت نتعلم انا مزاوقه. هاك هبط هذه ال pharmacie اللي كاين لتحت. هادي لاش؟ انا مرتي هذيك عطاني بغا، راه ما كنداويش اخويا على البرد، انا داكشي عملية مزيانه. اختي راه البرد. البارح درت واحد العملية، واحد السيدة ماتت فيها، ماتت موتها مستورة. شوف كيفاش دير، شبان لك نقديو؟ البرد اختي. ندير لك شي خياطة مزيانه، دير على ذوقي. ما جانيش حبوب عادي هذاك، انا جاني المرض الخايب، الله يسر. اختي الله يحفظنا، راه حبوب كان عادي. فهمتي، قبل ما تموت ما خلينا فين ديناها، زورناها، ما خلينا فين ديناها، في الاخر ديناها حتى للخارج وجبناها، جبناها مكوفنه مسكينه ماتت. ايوا وانا دابا اش غندير؟ عندك ما ديري، خاصك تشوفي الطبيب. اييه وانتي شنو؟ انا شاده على الطبيبة بما جات، دارت معايا 11 كاع تكون هنا، فهمتي؟ دات مع الطبيبة تجي وتشوف معاك.